سلامات ابو احمد، شلون؟ حياك، هلا عواسي. ابو احمد، الزيت بيش هذا؟ الزيت 22. 22، كويس. والسكر؟ سكر 9 والكيس 85. تمام. بالنسبة للرز؟ الرز هذا عمار 11000، مجدرة 6000. حمص حب جاي ينباع 12، 13، 10. كويس. برغل شعيرية 9. 9. كل برغل 9. إيه. رز كبسة 14000. هذا شو اسمه؟ ايه، هذا بسمتي. بسمتي. تمام. بير مدخن 16000. ايش قد الكيلو قلت لي؟ ايوه، هذا 14. 14. إيه. فاصولية 19. ايوه، تمام. بالنسبة للمعكرونه؟ معكرونيا هاي 3 ب10. ايوه، الاندومي؟ الاندومي بدنا 2 ب7، واحد 2000. الواحد ب 2000. ايه، عمار 12. عمار 12. مرتديلا 3 ب10. 3 ب 10. مرتديلا 3 ب 10. دمعه. شاي دمعة 35، ايه. تمام. الزعتر؟ الزعتر 9000، هاي 9، 9000. دعاية، سووا لنا دعاية. ابشر. اسيادنا 10 كيلو. هاي. ايه، 10. 10. ايه. العدس؟ العدس الكيلو 11000. كويس. الثريا. تمام، صار فتحتي. مربى هاي كيلوين 30000، 30، وهاي 15، وهاي 7000. 7000. البكس؟ الحلاوة هاي 24 كيلو، تمام، وهاي 12000 كيلو. ايوه، بالنسبة لل السمنة هاي كيلوين 35000. السمك. 35. وهاي 37. هذا مامونية. هذا سميد مامونيه. 5000. هذا ايش قد؟ 5000. 5000. صفيرة. هذا سميد مامونيه 5000. هذا 5. هذا ذره. ذرة 5000. 5000 ذره. ايه. هذا يجي كم غرام بيه؟ هاي 400 لازم. 400 غرام. ايه. زيت، وهذا اهم شيء طبعا. الزيت هذا 4000. 88000. 88000. زيت زير ما عندك؟ زير والله خلص، الحمد لله. ايش قد الزير اللي تبيعه؟ والله بعناه 92. 92 الزير. كيلو، تمام. هذا يجي 10 كيلوات. 10 كيلو هذا. هذا ايش قد هذا؟ هذا 105000. هذا شو اسمه هذا؟ الرصاصي. الرصاصي. معروف يعني، معروف. ايش قد الكيلو؟ صافي على الكيلو 10. كامل ايش قد الكيس هذا؟ الكيس 110، 105. 105000. 105000، ايه. بصف الكيلو 10 ونص، وهذا الكيلو هذا ب 10000. 10000. ايه، يعني تقدر تبيع 12، 13، جاب يوم 10. هلا. مثل ما شفتم متابعينا، هاي الاسعار، واللي يحب يريد يشتري، هذا ابو احمد بشارع الشريعة، نور راس الشريعة.